الانطلاقة المنتخب المالي يحاول أن يستحوذ على الوسط، على منطقة البناء. بن عيادة لم تصل إلى عريبي، مراقب من لاعبين. عريبي، هذه فرصة، هذه فرصة للمنتخب الوطني الجزائري. انفراد من رياض محرز، يتقدم رياض وتصويبة قوية جدا. المنتخب الجزائري كان قريبا من تسجيل الهدف الأول.